السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعلق البراويز اللي عملناها مع بعض قبل كده، هنعلقها النهاردة مع بعض. تابعونا لآخر الحلقة، ولو عجبتكم ما تنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب. هنبدأ مع بعض نخرم الخرام بتاعة البراويز دي. احنا وصلنا واحد في نص الجدار. عاملين المسافة بين الخرم ده والخرم ده 50 سنتي. احنا عندنا نص البرواز 20 سنتي، ب 20 و20 40، وسايبين 10 في نص البروازين. ده البرواز التاني. هنبدأ نربط المسامير بتاعتنا. ده آخر مسمار معانا. عندنا البراويز بتاعتنا 3 براويز، في برواز مختلف و2 شكل بعض. هنحط المختلف في النص. وده البرواز الأخير معانا. وبكده وصلنا لاخر الحلقه معانا النهارده. يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.